بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هنقدم لكم تغطية مختصرة لأحداث اليوم الأول في بطولة منتون الدولية لجمال الخيل العربي الأصيل لعام 2022. البطولة بتقام على مدار يومين، يوم 25 ويوم 26 من شهر يونيو في مدينة منتون اللي بتقع على ساحل البحر الأبيض المتوسط في دولة فرنسا. البطولة ضمن بطولات التصنيف A في بطولات الإيكاهو، وتعتبر هي البطولة الأقوى بعد بطولة العالم في باريس، وبيشارك فيها عدد كبير من المرابط العربية والأوروبية. النهاردة في الفيديو ده هنتكلم عن أحداث اليوم الأول في البطولة، وهو يوم الإناث من الخيل، يعني يوم المهرات والأفراس. قبل ما نبدأ ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل فيديوهاتنا، ولايك للفيديو علشان نستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أولا فئة المهرات عمر سنة، ودي كانت على مجموعتين. المجموعة الأولى اللي هي كلاس 1A المفروض إنها بتتكون من 10 مهرات، حضر منهم 6 مهرات وغاب 4، ونتائج المراكز الثلاثة الأولى كانت كالآتي. المركز الأول حصلت عليه المهرة الرائعة عايشة الشيخ من الأب الفحل الرائع جيار ميا الواء، والأم بطلة العالم الفرس الرائعة الجمرة، وهي إنتاج وملك مربط الشيخ في فلسطين، وبيعرضها العارض الدولي رافائيل كورتي. المهرة حصلت على تقييم 93.25%. المركز الثاني حصلت عليه المهرة الجميلة بنت الرشيدية الخشاب من الأب الفحل AKS فرس، والأم الفرس البطلة رشيدية الخشاب، وهي إنتاج وملك مربط الخشاب في الكويت، وبيعرضها العارض الدولي جيوسيبي فيترو. المهرة حصلت على تقييم 91.92%. المركز الثالث حصلت عليه المهرة الجميلة جيزيل الشراع من الأب الأسطورة RFI فريد، والأم الفرس البطلة إيرالدا، وهي إنتاج وملك مربط الشراع في الإمارات، وبيعرضها العارض الدولي ديفيد بوجالت. المهرة حصلت على تقييم 91.58%. المجموعة الثانية وهي كلاس 1B، وشارك فيها 11 مهرة، ونتائج المراكز الثلاثة الأولى كالآتي. المركز الأول حصلت عليه المهرة البطلة دي إكسبو من الأب البطل دي سراج، والأم الفرس الجميلة إلي جهارة، وهي إنتاج وملك مربط دبي في الإمارات، وبيعرضها العارض الدولي باولو كاباتشي. المهرة حصلت على تقييم 93.50%. المركز الثاني حصلت عليه المهرة الرائعة دي نجلة من الأب البطل دي سراج، والأم الفرس الرائعة إلي فلامنكا، وهي إنتاج وملك مربط دبي في الإمارات، وبيعرضها العارض الدولي باولو كاباتشي. المهرة حصلت على تقييم 92.42%. المركز الثالث حصلت عليه المهرة الجميلة MDS روضة من الأب الأسطورة إكسكاليبر EA، والأم الفرس MDS شيخة، وهي إنتاج وملك مربط قصي محمد سعيد عبيد الله من الإمارات، وبيعرضها العارض الدولي جيوسيبي فيترو. المهرة حصلت على تقييم 92.17%. ثانيا فئة المهرات عمر سنتين، ودي كانت مجموعة واحدة كلاس 2 المفروض يشارك فيها 13 مهرة، 10 مهرات حضروا وغاب 3، ونتائج المراكز الثلاثة الأولى فيها كالآتي. المركز الأول حصلت عليه المهرة البطلة دي بيسان من الأب البطل دي سراج، والأم الفرس RH روزاليا، وهي إنتاج مربط دبي في الإمارات، ومملوكة لمربط الشقب في قطر، وبيعرضها العارض الدولي باولو كاباتشي. المهرة حصلت على تقييم 93.58%. المركز الثاني حصلت عليه المهرة الجميلة AJ كايا من الأب البطل AJ كافو، والأم الفرس AGA كابرس،
وهي إنتاج وملك مربط عجمان في الإمارات، وبيعرضها العرض الدولي فرانكس بونيل. المهرة حصلت على تقييم 93.50%. المركز الثالث حصلت عليه المهرة شوق الجسمية من الأب البطل بيكاسو ديمار والأم الفرس شادية الجسمية، وهي إنتاج وملك مربط الجاسمية في قطر، وبيعرضها العارض الدولي جياكومو كاباتشي. المهرة حصلت على تقييم 92.33%. ثالثا فئة المهرات عمر 3 سنوات، ودي برضو مجموعة واحدة كلاس 3. المفروض يشارك فيها 11 مهرة، حضر منهم 7 وغاب 4. ونتائج المراكز الثلاثة الأولى فيها كالآتي: المركز الأول حصلت عليه المهرة الرائعة بريان الفابيا من الأب بطل العالم الأسطورة إيكيس أليهاندرو والأم الفرس بالبينا الفابيا، وهي إنتاج مربط الفابيا في إيطاليا وملك مربط الجاسمية في قطر، وبيعرضها العارض الدولي جياكومو كاباتشي. المهرة حصلت على تقييم 93.83%. المركز الثاني حصلت عليه المهرة الجميلة فلك الشقب من الأب البطل إينوتري إي والأم الفرس جي فرابيلا، وهي إنتاج وملك مربط الشقب في قطر، وبيعرضها العارض الدولي رافائيل كورتي. المهرة حصلت على تقييم 92.92%. المركز الثالث حصلت عليه المهرة AJ البراقة الخامسة من الأب الأسطورة FA الرشيم والأم الفرس فيليسيا RLC، وهي إنتاج وملك مربط عجمان في الإمارات، وبيعرضها العارض الدولي فرانكس بونيل. المهرة حصلت على تقييم 92.83%. رابعا فئة الأفراس من عمر 4 ل7 سنوات، ودي مجموعة واحدة كلاس 4. المفروض يشارك فيها 12 فرس ولكن حضر 10 وغاب 2. ونتائج المراكز الثلاثة الأولى فيها كالآتي: المركز الأول حصلت عليه الفرس البطلة صافية الشقب من الأب بطل العالم الأسطورة كحيل الشقب والأم الفرس شاليمار برستيج، وهي إنتاج وملك مربط الشقب في قطر، وبيعرضها العارض الدولي رافائيل كورتي. الفرس حصلت على تقييم 93.20%. المركز الثاني حصلت عليه الفرس البطلة رشيدية الخشاب من الأب الأسطورة إيكيس أليهاندرو والأم الفرس سيمفوني أوف لاف، وهي إنتاج مربط سينيرجي في الولايات المتحدة وملك مربط الخشاب في الكويت، وبيعرضها العارض الدولي جيوسيبي فيترو. الفرس حصلت على تقييم 92.60%. المركز الثالث حصلت عليه الفرس BG فايدة من الأب الأسطورة RFI فريد والأم الفرس BG مهيرة، وهي إنتاج مربط بن جوسنس في بلجيكا وملك مربط هنايا في سويسرا، وبيعرضها العارض الدولي فرانكس بونيل. الفرس حصلت على تقييم 92.50%. خامسا ودي آخر فئة في اليوم الأول، وهي فئة الأفراس عمر 9 سنوات وأكبر كلاس 5، والمفروض يشارك فيها 13 فرس لكن حضر 11 وغاب 2. ونتائج المراكز الثلاثة الأولى فيها كالآتي: المركز الأول حصلت عليه الفرس البطلة بشاير الناصر من الأب الأسطورة WH جاستس والأم الفرس رحاب الناصر، وهي إنتاج وملك مربط الناصر في قطر، وبيعرضها العارض الدولي جلين شوكنز. الفرس حصلت على تقييم 93.25%. المركز الثاني حصلت عليه الفرس البطلة وداد زماني من الأب الأسطورة لهيب والأم الفرس زينة البراق، وهي إنتاج عثمان القصاصي من فلسطين وملك مربط هنايا في سويسرا، وبيعرضها العارض الدولي فرانكس بونيل. الفرس حصلت على تقييم 93.8%. المركز الثالث حصلت عليه الفرس البطلة دي عزيزة من الأب الأسطورة عجمان مونسيوني والأم الفرس ميد نايت كيس جي، وهي إنتاج مربط دبي في الإمارات وملك مربط هنايا في سويسرا، وبيعرضها العارض الدولي فرانكس بونيل. الفرس حصلت على تقييم 93. وبكده يكون انتهى اليوم الأول من العرض، واستنونا بكرة إن شاء الله في تغطية فعاليات اليوم الثاني والأخير، واللي هيكون فيه فئات الذكور من الخيل
وهيختم بعرض البطولة في كل فئة من الفئات الستة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. استنونا في فيديو جديد مع سلسلة فيديوهات الخيول العربية. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، يا ريت ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك للفيديو. شكرا للمتابعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.